من نهار تبناو المسلمين النموذج الغربي ديال القضاء عشش الظلم في الامه. كنرجعوا للور وكنشوفوا كيفاش حكموا المسلمين من القضاة الاكفاء وبالقران فقط. دور المحامي خصو يزول لانه وسيط لا يصلح لشيء، والمساطير متخلفه وغبيه وطويله ولا تحقق اي عدل. حنا ما محتاجينش النموذج الغربي، حنا ناس عندنا كتاب الله الدستور اللي كيحكم في الحين، ماشي مسطرات تدي وجيب المدعي 20 عام. خصنا الشجاعه باش نعليو راسنا قدام الغرب اللي كيفرض علينا القوانين والمجتمع الدولي اللي عنده 1000 وجه وما باغيش لينا المصلحه. الغرب الا بغى حنا نعلمو القانون، كتمشي عند القاضي وكيحكم لك حقك في الحين بما انزل الله، كتمشي راضي وفرحان، ماشي كتجرجر في المحاكم حياتك كامله وكتموت وانتينا ما قضيتي والو.